يا جماعة هي اللي شايفينها هون بتكون بقجة ستي، البقجة يلي كانوا يحطوا فيها جهاز العروس، فيها مناشف عرس ستي، تخيلوا يعني. وهي اخذتهم عمرهم 100 سنة، يعني هي اخذتهم من امها. ليك يا جماعة هذا كله حرير هون، وهذا خيط ذهب، وهون البشكير، يعني wow.